بغير ما كتبه أو قلته رغبته ورهبته عند آيات الرحمة وآية الغضب فاغفر لنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر منسيا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا وفي النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام رزقها وآتاهم بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مظهر اللطف ونور غرسه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صدق الله العظيم.